Côte d'Ivoire. قال لي حاط العلم تونس قبل اللي حاطه قدام المحل نتاعي، قال لي في فخر ليا، قال لي راني من الضغط اللي يوصلني نحيت العلم خبيته لداخل وهزيت روحت به معايا، واللي يسالني يقول لي اخي انت تونسي، يقول راني مروكي. هذا اليوم التوانسة اللي موجودين غاديك. خلينا نعلقوا على الصورة ذوما. فما ما تعلق بربي امين، فما ناس توا تسمع فينا مش تسبنا، خليهم يمشي يقول لك يقلبوا مناظرهم، والتوانسه اللي عندنا خليهم يروحوا. فما المنطق هذا، هذايا منطق الخراب الشامل، على اساس نسكروا على رواحنا. اي كي نسكروا على رواحنا نمشي نعيشوا. هذا يا اخي احنا وين موجودين؟ صدقني لا اكاد اعرف بلادي. اي وافد على بلاد ما يعرفهاش باش ياخذ وقت باش يفهم ثقافتها. احنا التوانسة نحكيو في الكار بصوت عالي ونضحكوا. في اوروبا في الكار ولا في المترو يا تقرا كتاب يا تسمع حاجة في وذنيك بالكيت، يا لبعد تسكر فمك. حتى كي يتكلموا هما يوشوشوا. التونسي متعود يركز في الديمينو وحرف الراء لازمه في القهوة في.